خوتي مرحبا بكم في هذا التروازيام فيديو من لا سيري ايتود en France pour les étudiants. المهم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نهضر لكم على les choses importantes à faire une fois arrivé en France avec un ordre bien respecté. Donc اول حاجه je suppose que le logement est là, donc vous avez trouvé un logement, يعني كاين un justificatif de domicile. Si c'est pas le cas, je vous conseille d'aller voir la deuxième vidéo de la série هذه où j'ai expliqué comment trouver un logement. ثاني حاجه غتمشي لونيفرسيتي فين تقبلتي باش تخلص لهم لي فري دانسكريبسيون. داكشي علاش جو كو كونساي دو تجيبوا معكم واحد البركه ديال الفلوس اللي غتكفيكم مينيموم 2 موا باش ما تحنسروش، حيت القضيه صعيبه. مازال ما كايناش الكونط بانكير اللي هي ليطاب الثالثه نيت. ليطاب الثالثه هي غتمشي تكري ان كونط بانكير et je vous conseille LCL ou le BNP Paribas مزيانين pour les étudiants. Une fois le compte bancaire est créé, غتصيفط ديك الساعات لو غيب ديالك وليدونتيفيون المسائل ديالك لا بنك او تا بلوكي لارجون او ماروك. سينون الا عندك الكارون ايسي اون فرانس غتصيفط ليه لو غيب ديالك. ابخي كتجي ليطاب ديال لوفي. باش نكونوا واضحين بالنسبه لهاد لوفي، الفيزا اللي كتكون عندكم مكتوبه فيها فالابل ان نون، ولكن بلا لوفي ابخي 3 موا il n'est pas valable. يعني ما تقدرش تسافر للمغرب مثلا ابخي 3 موا الا مازال ما دزتيش عند لوفي. دونك ما تنساوش الله يرضي عليكم هاد القضيه ديال لوفي باش تفعلوها، باش هي باش ما تعطلوش وسي جامي مثلا بغيتي تسافروا ابخي للمغرب. مورا لوفي كتجي ليطاب ديال بالنسبه للناس اللي ساكنين في إيل دو فرانس، كتجي ليطاب ديال ترونسبور كومان لا كارت ايماجينير اللي هو باس نافيغو بالنسبه لي زيتيديون. بالنسبه للناس اللي ما ساكنينش في إيل دو فرانس هاد ليطاب هادي ماشي مهمه. كتجي ليطاب ديال لا كاف بالنسبه للوجمون. كتكري الكونت وكدير واحد السيميلاسيون ديال اللوجمون شحال غادي يرومبورسيو. دونك ابخي كتجي لا كارت فيتال اللي سيكوريتي سوسيال. المهم كتدوموندي لا كارت فيتال في الديبارتمون فين ساكن نتايا، فين تابع الديبارتمون اللي تابع لا ريزيدونس ديالك، باش يعطوك لا كارت فيتال بور لي رومبورسمون ديال لي كونسلطاسيون chez un médecin traitant ولا لاشا ديال الميديكامون. سينون عاوتاني تقدروا دومونديو ديروا واحد لا دوموند ديال سي ام يو مزيانه هذه اللي خرجت لكم. المهم كتريطوا الدوسي ديالكم الى عطاوها لكم وخرجت لكم راه مزيانه سي توب. كيكون عندك لو رومبورسمون 100%. سي ام يو كتعني كوفرتور مالادي يونيفرسيل. ابخي كتجي ليطاب ديال مثلا ابخي هادو هما المهمين والاساسيين باش ديروهم بهذا لوردر هذا. il faut bien respecter هذا لوردر. ابخي كتجي ليطاب ديال مثلا بور الديبلاسمون مثلا دون فيل ا اون اوتر فيل. ديك الساعات انايا فاش كنت ايتيديون جي انستالي لو بلابلاكار، سي ان سيت دو كوفاتوراج. كنت كنمشي مثلا من باريس لستراسبور مثلا، كيكون سي موان شير. ولا سينو كاين الكار بحال البلاد مثلا اوتوكار البوس، كاين فليكسي بوس راه رخيص ومزيان. المهم هادو الحوايج المهمين. ما بغيتش نطول لكم في الفيديو، كنبغيش نطول الصراحه في الفيديو، كنبغي يكون ملخص داكشي مزيان واللاصق كما كنقولوا. دونك هادو هما الحوايج المهمين. وما تنساوش تابليكاو هادشي باغ نورد بهاد لوردر هذا. سينو المهم اللي عنده شي اقتراح على شي موضوع اخر ولا شي حاجه ما فهمش شي حاجه مزيان وبغيتو نصايب فيديو عليها، كتبوها ليا في لي كومونتير. وتمنى يعجبكم هذا الفيديو. ما تنساوش تبارطاجيوه بين صحابكم. يلا بروشين فوا ان شاء الله. تشاو.